نشرت الإعلامية الكويتية مي العيدان عبر حسابها على تطبيق الصور والفيديوهات انستغرام فيديو انتقدت فيه أحد الفنانين. وظهر في المقطع المصور الفنان الكويتي عيسى المرزوق وهو يؤدي إحدى الأغنيات، إلا أن الإعلامية سخرت منه بقسوة مشيرة إلى أن صوته نشاز، وكتبت: قلنا قبل أن ننام أن نسمع شيئا من النشاز، وهو ما أطلق في وجهه موجة من الانتقادات، حيث دافع الكثيرون عن الفنان معتبرين أنه يتمتع بصوت جميل جدا. وحقق الفيديو أكثر من 50,000 مشاهدة، ويشار إلى أن الفنان احتفل منذ أشهر بزفافه على هديل الأنصاري شقيقة مدونتي الموضة أمل وفاطمة الأنصاري، وانتشرت على إثر ذلك فيديوهات أشعلت مواقع التواصل الاجتماعي.